السلام عليكم، رجعنا من جديد ناس ليبيا اخونا، توحشناكم يا اخوان. ناس العاشرة جملة، وينكم يا كولومبي؟ واخيرا نزلوا ال track، نزل ال track يا اخونا يا كولومبي. شنو اخوان؟ غدوة في مع الفجر. الحمد لله عليك يا اخونا، عندك 4 سوايع ملي هبطت وعامل 21,000 vues على اليوتيوب، 4300 like. كالعادة اخونا عاملينه like، وانت خونا ما تنسانيش لك دعمك الوحيد like واشتراك في القناة كانك جديد معنا. وتو اخونا ما نجم نقول لكم كان let's go. يا الباك عم باك ناوي شارجيت نو بيس، جيب كان فينا، جيب كان في ناس بتكيس فايب بالحليس لخصة. كولومبي bro، القعدة ذي شفتها على الانستغرام. تحية لناس ليبيا جملة اخوان. يا الباك عم باك ناوي شارجيت نو بيس، جيب كان فينا، جيب كان في ناس بتكيس فايب بالحليس لخصم جايب الكوابيس كيف بالي. تحسها يعني الدخلة مش كيف الدخلة متاع ال track اللي قبله bro، برسمي مش كيف دخلة برجولية. الدخلة متاع ال track اللي قبله أقل شوية niveau من الدخلة ذي. الدخلة ذي أقوى bro، الدخلة ذي أقوى من ال track اللي فات به. كلهم مش ناسي اللي نميل. بيتا جاي الرجال بلاش هيجي بودي وهشومي شلبي زيتا سكوبي بورا شمالو مينانو بقشي فروجي بابا مش بس حارتي ليبيا كلها حوشي. أوه، شو يجي؟ لو مينانو بقشي فروجي بابا مش بس حارتي ليبيا كلها حوشي. ليبيا بكلها حوشي، ليبيا بكلها حومتي. عرفتك اللي يجيك صاحبي منين انت يا اخونا؟ تونس الكل حومتي. كولومبي قال لك ليبيا كلها حوشي. ستيكات دساتي دسين والعكسات نديرو جداي كان فوق جونا قبل البيت كارزنا تروح لي كان بفيت ما يجي لود وسط البلاد واديكي ما تجي تجي الوسطي رافع الحساد جوك المجانين تك تك نار في السوق. كيف؟ جيل وسطي رافع الحساد جوك المجانين تك تك نار في السوق. جيت جوك المجانين التاك نار في السوق. جوك المجانين التاك نار في السوق. هو يحكي عن يعني عن ال marché الليبي، يعني عن يحكي عن ال marché الموسيقي في ليبيا. جوك المجانين التاك نار في السوق. هاي فوق وانتم عارفين بناترون ديما فوق جاكا بوسين اللي فاتو ماني سوق لو معاك الصين بيرجعو حنفنشوك بيرجعو حنفنشوك انت واللي فيك يسوق. كولومبي bro، شنية يا اخوان؟ مش مركز مع الكليب. انا تعرفون نحب الكليبات، مش مركز مع الكليب، مش مركز مع الكليب، مركز اخونا مع ال paroles. فما بيان كاسحين يا اخوان. اسمع، اسمع معي، اسمع معي. الميكرو اخونا بعيد شوية، سامحوني كان ثم صوت بعيد شوي، قالنا قربناه. ركزوا معايا. الصين بيرجعو حنفنشوك بيرجعو حنفنشوك انت دير الجو خنفنشو سوق لو معاك الصين بيرجعو حنفنشوك بيرجعو حنفنشوك انت دير الجو خنفنشوك دير انت هاي واللي فيك يسوق قرب كان نار بتطوق تموت وما تكون فوق حتموت وما تدير شي مش قلت لكم راهو جاب بيان كاسحين، رجع بحاجة كاسحة bro. بيان كاسحين كيما نعرف الكولومبي، اما الكاس الماسك وينو كولومبي؟ ها وينو عاد؟ ما في الكليفات عاد وين ياك البافيات bro؟ الماسك يعني وينك bro؟ سوق قرب كان نار بتطوق تموت وما تكون فوق حتموت وما تدير شي مش حتفوت كان نلقوك مش حيصير فيها خير دور ناس باش يبلطوك. تلعب على الإدارة. ناريك بعيد. كان صوتك عليتها كما صفي كما خليتها بكفوفي يقول لي بريد كان يبي نزيدها ما زال في عندي جديد. مازال عنده جديد يا بو. يقول لي بريد كان يبي نزيدها ما زال في مازال عندي جديد. القلم السحري، الكولومبي عنده القلم السحري في الليبي. عندي جديد. فوت الشو كلها تركها في الكواليس. ما زال في عندي جديد. فوت الشو كلها فوت الشو كلها تركع في الكواليس. كلنا نعرف الكواليس يا اخوانا، كلنا نعرف الكواليس وشنية بقي يصير في الكواليس. اما الكواليس اللي يعرفها الكولومبي انا ما نعرفهاش. قول لنا الكولومبي في شنية افا يا اخونا ما تركع في الكواليس. انا واحد بالنسبة نركع كان ربي سبحانه وباشا كيفي هاي. لا تركع في الكواليس واللي نشوف الظلمة كيف فوانيس والصعب الخوف كلنا لا رست ان بيس مش كان لابا ما يبي تخوض سبيس براكاج يا بلا سوفاج بوكانا مش بنتي فينا الراقي بدون سجارة جيت في اللي نحكي ندير في اللي مش في بالك مش شاقي بشي لام الجيم كلها بولد شني بخش بينا سنين ضوية صحيبي القوي بجيب انداد ليا وازي فخصان في وزنا هليا كان يا سويبان خلي الباقي عليا انا هليا كان يا سويبان كان يسوى يبان خلي الباقي عليا خلي الباقي عليا. كلها فوق جو مش ببالي كلهم بيكونوا في مكاني كلهم بس كان يوماني وانا شامخ راسي عالي ظهري دواوي نعم شانيني بعزالي يا مناوي ربي يقويني فلت اسطاوي الباقي دقاصيني وانا في راسي بلاوي بدبل خالص ديني دق الطبل ايش كارسين ديما فوق مافسين عارفين فوسهم زين قاعدين فوق لنا سنين وطواري خلي السين بالجملة طواري وطواري كلها تعرف اني طوالي كلها تعرف اني توالي هنا وطواري كلها تعرف اني طوالي وطواري حاط السين في جيبي وماهوش في بالي. يا سمعتوا سمعتوا يا ربي يا حالي ربي ذي باش جلطني يا ربي شجلطني السبي نيك تجلتين اخوانا. سامحونا على كلام الزيت في بالكم انا نحاول نبطل كلام الزيت هذا ما يحبش هذا بو مش باش خليني نبطل كلام الزيت. شوف بو وين حاط السنة اللي بي عرقت انا بو وطواري حاط السين في جيبي وماهوش حاط السين في جيبي مش في بالي. قال لك انا حاط السين اللي بيا في جيبي مش في بالي. يو بو ليه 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 بو البايا ذي باش يثبت الباشا اللي الكولومبي برسمي ومش باش يتعاود يا اخوان باش يثبت الباشا. اليوم يعرفوا bro يعرفوا رواحهم ويعرفوا كذا اللي هو الكولومبي كاسح كاسح bro بدرجة رهيبة على الاخر. قال لك حاط السين في جيبي مش في بالي مش في بالي حاطه السين هذاك السين اللي بيا مش حاطها في بالي حاطها في جيبي. bro عندك الحق البايا ذي ما يقولوش اي rappeur bro مش اي artiste يقولوا البايا ذي مش اي artiste يجي في باله البايا ذي يا اخونا. كيسح كيسح bro خونا كمل لي يبهاني يبهاني فيت في بالي شني بخشي يا الباك عم باك ناوي شارجيت نو بيس جيب كان في انت جيب كان في ناس بالكيس بايب بالحليس الاخصام جايب الكوابيس في بالي اللوز كلهم مش ناسي الانيميس يا الباك عم باك ناوي شارجيت نو بيس جيب كان في انت جيب كان في ناس بالكيس. فايب من الحليس الاخصام جايب الكوبيس كيب عليا اللوز كله مش ناسي الانميز. شنو هي بقشي؟ اوه بقشي باك ميوزك واسمي يا اخوانا. احلى تحية لباك ميوزك واحلى تحية لكولومبي والعشيره جملة. برسمي ابهرتني ابهرتني، اقوى بار في ال track هذه يا اخوان، اقوى بار يا اخوان، اقوى بار. حط السين في جيبي مش في بالي. بعد البار هذه توفى يوفى bro، يوفى الحديث، لا حديث ولا نقاش مع الكولومبي. المفيد الاولاد اخونا لهنا وصلنا لاخر track ولاخر réaction. اخونا اعطونا رايكم يا اخونا في الباي هذاك، ما تعطونا رايكم في حد شيء. الباي هذاك حاط السين في جيبي مش في بالي. ونتلاقوا فيديو جديد، réaction جديده. bye bye.